بسم الله، نبدأ معكم في تصوير هذا الفيديو هذا. بعد طول انتظار، ها قد أنعم الله علينا بهذه التساقطات المطرية طيلة صبيحة يوم الثلاثاء 4 مارس 2025 الموافق ل 3 رمضان 1447 هجرية. طيلة الليلة، ليلة الثلاثاء، تساقطت أمطار غزيرة، وهذا الدليل على ذلك أننا تنشوف هذا الشعاب والوديان امتلأت عن آخرها. وانتم حتى انا بغيتكم باش تشاركوا معايا هاد الفيديو هذا، حيت ملي حبست الشتاء والصباح بقات الشمس خرجت وشفت هاد المناظر الزوينه، والله يجعل ربي يزيدنا من النعم ديالو. نتمناو باش يزيدنا من عنده غيث نافعا ان شاء الله. وها انتم تشوفوا، الحمد لله، الحمد لله على النعم، لان هذه مده طويلة ما حملوا هاد الشعاب هادو، خصوصا من فيضانات ديال شهر 9 2024 حتى السنة كاين واحد الفيضانات. وانا تنهضر معكم من هنا من الرشيديه، وبالضبط في الجنوب الشرقي ديال الرشيديه. يعني من الحمد لله، الحمد لله على هذه النعم، والله يجعل ربي يزيدنا ان شاء الله. ان شاء الله، ان شاء الله يكون واحد الموسم فلاحي ان شاء الله جيد ان شاء الله، لان راه سنين ديال الجفاف ماشنا شي تساقطات بحال هذه. الحمد لله، الحمد لله. انتما كتشوفوا امطار، الحمد لله، امطار، امطار الخير، امطار. إلا تتبان لكم واقيلا تتبان الرشيدية من بعيد، أنا بعيد خرجت بعيد. الصدفة، ها انتم الطيور الماء، انتم صدفة جميلة. الحمد لله. شوف شوف، الله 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 على هاد النعمة ديال ربي، هاد النعمة اللي أنعم بها الله علينا. هانتوما كتشوفوا، يا شوف شوف شوف. أعتذر ولا إلى بقيت ساكت، بغيت نخليكم باش تتمتعوا بهاد خرير المياه. هانتوما كتشوفوا، تمتعوا معنا، تمتعوا معايا. الحمد لله على النعم، والحمد لله راه كون جميع الوديان والشعاب كلها حامله لهاد النهار هذا كلهم. راه لو كان زدت بعيد راه تشوفوا مناظر جميلة، ولكن ما لقيت باش نقطع داكشي باش ما حديت غير هنا. ودابا هاني بعيد على الرشيديه تقريبا بواحد 4 ولا 5 الكيلومترات. يعني قريب لبني فوس، قصر بني فوس قريب. الله الله على مناظر الله. شوف سبحان الله العظيم، شوف سبحان الله العظيم، شوف. تمنظروا مع راسكم، تمنظروا تمنظروا، الحمد لله. شوف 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 الخيرات، شوف الحمد لله، شوف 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 شوف. شوف على الله، يا رب يا رب، الحمد لله على هذه النعم. شوف شوف هاد الضيا كي كانت راه غارقة، هادي كانت كبيرة، هادي راه تقعد شهور وشهور وهي ممتلئة، وفي هاد الايام الاخيرة ما بقاش فيها الماء، مع تيجبد منها الماء هاد مول هاد الفيرما هادي، ولكن الحمد لله هي ولات حياة، هي ولات عمرات الحمد لله. هانتوما هنا كان تيسقيو، تيشربوا الرعاة، تيشربوا الاغنام ديالهم والايدي. هاد الضيا هادي ها هي تشوفوها، يلا شوف شوف. اسمحوا لي الى تتحرك شوية اليد ديالي حتى نتمشى. وبهذا نأتي إلى النهاية. نتمنى باش تكون المشاركة ومتابعة على القناة، والله يحيينا عاوتاني حتى يجي والله شي غيط آخر إن شاء الله، ويكون أكثر من هذا، ولكن على ديال النفع قد النفع. شكرا، والمشاركة شكرا لكم جميعا.